سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم جيتكم فيديو المشتريات لشهر رمضان المبارك. كما راكم عارفين راه على الابواب، وكامل رانا مع التحضيرات واجواء الاجواء الرمضانية راها في كل البيوت الجزائرية. المهم ما نطولش عليكم، راح نتقاسم معكم واش شريت اليوم. يعني هذا جزء ماشي كاع، هادو ماشي كاع واش شريت رمضان، يعني شريت النص اليوم والخطره الجاية نزيد النص الاخر. وغادي في اخر الفيديو راني نخلي لكم القائمة تاع مشتريات شهر رمضان الكريم. المهم نبداو على بركة الله. شريت خميره الكاطو او الفرفاره كما حنا نقولوا لها، شريت بلاطو بيض. دوك نقول لكم الاسعار كاع بالجملة خاطر مانيش عاقلة كل حاجة شحال شريتها. شريت هذا البرقوق، شريت هذا من رخيص، يعني ما بغيتش نشري حاجة غالية parce que احنا ما ناكلوش بزاف. وشريت هذا ال flan تاني، شريت زوج انواع flan. شريت هذا الكبيرة تاع ال fraise، حنا كاع نبغوا ال fraise في الدار كبيرة. وشريت sole، وحده sole تاع 500 غرام ووحده Label، يعني المارغرين نكونسوموها بزاف في شهر رمضان. وشريت هادو الاجبان، بغيت نشري هادو الصغار ما بغيتش نشري الكبار parce que العام اللي فات قعدت شريت زوج كبار وقعدت يضيعوا لي، الوحدة مبلعه ضاعت لي في ال frigidaire parce que كي تقعد محطوطة على جهة تضيع، والكبيرة الزوجة اللي حليتها كي قعدت نخدم بها قعدت تخسر. donc شريت هادو الصغار خير، يعني نحلها يومين ولا ثلاثة وتكمل نعاود نحل الاخرى وكي نسحق نشري. وشريت هذه la crème liquide تاع 20%، يعني تاع الطبخ ماشي تاع الحلويات، نسحقها انا في البيتزا وكاع. وشريت 10,000 هذه ديما اللحظة، يعني نسحقو ديك مغرف مغرف، وديما المايزينا كذلك. وحده مازهر شريت كبيرة، انا نسحق مازهر قلب اللوز والبرقوق وكاع، يعني مازهر اساسي. شريت وحده سمنتاني كبيرة، هذه شوكولاتة اختيني كبيرة تاع ماشي كبيرة، هذه تاج 500 غرام رطل يعني. وشريت هادو 3 flan 16,000، كل وحده فيها زوج ساشيات، يعني تاني مليح. وشريت هادو 3 ديول، يعني 3 ديول يكفوني، اذا خصني من بعديها نزيد. انا حنا ماشي كل يوم نديرو ديول، نديرو البوراك نهار بنهار، des fois يومين، des fois كل خطره كيف على حساب. وهذا papier cuisson، وهذا غلاف داك الشفاف سولوفان، هذيك تاع شريتها 50 متر، وشريت هذيك تاع 10 متر. ها هي هنا، والله ما على بالي شحال خلصتها. المهم هذا كامل جاتني فيه 800,000. وشريت هادو زوج مايونيز، وشريت هادي thon كبيرة، هي ماشي thon، هي فتات التونه، يعني كيما حنا قيتها كشغل 63,000، عجبتني خير من نشري دوك القوابس الصغار. وحنا انا ال thon نسحقه في الحشوات وكاع في الحشو، بصح تاع السلاطه نشري هذاك الصغار تاع ريكامار. هذا زيتون قيت بيدو وفيه كيلو زيتون effilé، قيته 35,000، ثاني عجبني ال prix تاعه، ديته خير من الزيتون تاع الحبة. وهذه la chapelure، شريتها هذه 20,000، شريتها من عند اللي يبيعوا صوالح الكاطو، تاني مليحة. وهذا papier essuie-tout تاني 4، شريت على ضربه. بغيت نشري هذيك الكبيرة وماما قالت لي لا غير تضيع، شري نيشان باش نسحقو نجبدو بالوحدة. وشريت هذا ال torchon قيتها 15,000، تاني عجبتني ال qualité تاعها، من بعديها نزيد وحده مليحة تنشف غاية وكاع potager وكاع. وهذه حاشاكم واكرمكم الله، هذه جفاف تاني عجبتني من كبيرة وكاع، يعني راكو عارفين كاع ما تقعدش هي بروحها ما تقعدش. وهنا التوابل، هذه الزعتره، هنايا هذه فلفل كحل، هادو كاع 10,000 10,000، قرفه، سكين جبير، عكري، زعفران، كركم. انا شريته حب ونطحنه وحدي. هذه وقيله حبه حلاوة، كبابه، كروية، توم بودر مطحون، نجمة الأرض تاني، هادو قاع 10,000. شي تاني، هذا فلفل أبيض حار بصح أبيض ماشي كحل، يعني يجي في المرقة بيضة. هذا كيري شاورما، وهذه قزبر مطحون، وهذا والله ماني عاقلة. المهم ندير قائمة تاع les épices نخليها لكم في التالي، ما عقلتش. وهذه زوج حبات توم، هادو خلصتهم 20,000. imaginez توم راه غالي بزاف ونسحقوه بزاف في رمضان، زعما راه كارثة. هادو زوج حبات 20,000. والليم هادو 5 حبات، جاتني 20,000 ثاني. زعما الليم جابت لي غاية، والليم مليح فيه الماء وكاع. المهم حبيباتي ان شاء الله نكون خفيفة عليكم في هذا الفيديو. ما تنسوش تخلوا لي تعليق شباب، وتخلوا لي رايكم، وقولوا لي وين راكم واصلين في التجهيزات والتحضيرات. وغادي نخلي لكم قائمة في اخر الفيديو كاش ما خصكم ولا كاش ما نسيت فكروني. المهم تصوموا بالصحة ان شاء الله، والفيديو الجاي ان شاء الله.